دابا 3000 درهم اللي كتشد، شحال غادي تعطيها منها وشحال غتصير؟ باش نعرف واش كتعرف تسير الحياة ولا لا. 500 درهم غنعطيها ليها و500 درهم ديال ال transport. ها 1000 درهم جات، بقات 2000. اش 2000 درهم، 1000 درهم مصروف. اييه، بقات 1000 درهم. 500 درهم غنعطيها لموالين الدار. اها، و500؟ 500 غنخبيوها لدوير الزمان. اش كضحك اختي؟ ضحكني انا البقي، اسمح لي، ضحكني وضحك. كضحكي عليا ياك؟ لا، حشومه، واش نضحك؟ لا، ما ضحكتش عليك، كضحك عليا انا دابا انا. ضحكني هو باللي ضحك، والله علاش؟ واش كنضحك عليك انت؟ مالك؟ شنو؟ انت راه سيد الرجال، خدام بدراعك. الله يحفظك السي. كتكرفص، كتمحن، كتعذب، كتجيبهم فم السبع. الله يحفظك. بالعكس. واش الدري صاحبي بقى يضحك عليا وحدايا، بقى يضحك عليا. رشمو. لحقاش تضرب انا شي عملية حسابيه، تبارك الله عليك. لا، باش عجبتيني دغيا، تبارك الله، دبرتي الامور. راه كنت غنخرج comptabilité، راه الزهر ما كاينش. ثاني لقيتي المستوى الدراسي؟ انا cinquième، ولكن عندي ديبلومات، فهمت؟ فاش؟ عندي في l'informatique وعندي في ال software وال hardware ديال ال réparation ديال التليفونات. وقلب على راسك اخويا في شي domaine اخر، علاش؟ ماشي وكاك، دابا الا بغيتي دير محل ديال التليفونات خاصك 10 المليون. ماشي دير محل، تخدم مع شي واحد انسان، تبدا خدام مع شي واحد وانت غادي كتطور من راسك، اما لقيتي حاجة وحده راه ما غاتزيدش لقدام. وهي كتخدم مع بنادم، كت réparer معاه، كيقول لك اخي اللي خدمتيها نقسموها، ياك؟